ملي كتسالوا الخطوة الاولى اللي هي التسجيل، كيبان لك الخطوة الثانية، يعني كيفاش غنربح انا فلوس. يعني انا تسجلتي في الموقع، يعني دابا كيفاش انا غنربح فلوس؟ كما قلتي لنا في الاول، يعني نقدروا نربحوا بين 150 درهم حتى 500 درهم في النهار. يعني دابا نوريكم الطريقة. اول خطوة كديروا ملي كديروا داك التفعيل التسجيل في الفيديو الاول اللي شفتو، كتدخلوا هاد البلاصة كتعطيكم هاد الواجهة. نتوما واش عطاكم دوك الارقام في الفوقانيين حيت ما مسجلين جداد، وما نشرح لكم بحالاش. كيطلع لكم بحال هكا. اول خطوة كديروا يعني قبل كل شيء، اول خطوة ديك اول استثمار مجاني، يعني كتبدا ب 0 درهم. اش كدير؟ كتكليكي على ابدا الاستثمار الاول، كتكليكي عليها. ملي كتكليكي عليها كدير دفع zéro. انا ما غاش يعطوني دابا حيت déjà مسجل فيه، غيقول لك ها جري التحميل وما غاش يعطوني عدم كفاية عمل يعني حيت déjà انا مسجل. شنو غنجي نوريكم هنا؟ كتكليكي على ابدا الاستثمار الاول، كتكليكي على الدفع. من بعد ما كتكليكي على الدفع كتكليكي على التنشيط. ملي كتكليكي على التنشيط كتدخلك هنا، كتخليها بحال هكا، ما كتقيس حتى شي حاجة، كنأكد ما كتقيسو حتى شي حاجة. غنوريكم، ارجع دابا لهنا وغنوريكم فين غتلقاوه. هذا الروبوت الخاص بي، عندي انا جوج، سي ديك الروبوت الخاص بي انا déjà مسجل به، كليكو كما قلت لكم في الاول. ها هو غيبان لكم هنا، شتيه، ها هو الروبوت zéro، راه هو تبان لكم فوق في العمل، يعني خدام في مده 15 يوم غيجيب لي شي ارباح. انا بديت ب 0 درهم ولكن هو غيجر لي الارباح، فهمتوني؟ ارباح يومية يقدر تكون توصل، المهم على حسب، انا ما مأكدش شحال تاع الارباح حيت باقي ما ساليش 15 يوم، ممكن ارباح في هذا الروبو. يعني هذه الخدمة الاولى. ملي كيعطيني بحال هكا يعني التعليق كذا، كنرجع داك السهم الفوقاني راه هو الفوق، شفتوه مزيان، كنرجع به بحال هكا صافي، كنرجع لل profil ديالي. يعني هذه الخطوة الاولى، هذه الخطوة الاولى في الربح، يعني كنشط الروبو المجاني. انا نحط لكم هذا الفيديو وغنشرح لكم في فيديو اخر طريقه الربح الثانية.